الملك انتيباتيكس هدد على ملوك افريقيا، حب ينحي لهم الحديد والنحاس. Il est où sa tour؟ هذه المدينة الفاضلة. العباد ماهيش قاعدة تخدم كيما يلزم. لازمنا ثروة كبيرة، برشا فلوس. لازم تكون ملك. مرحبا. سلطان. انا من النوع اللي مانيش كيفكم، انتم قطعيه. Vous avez vraiment de la chance que sa tour soit un ami, sinon je vous aurais tous tués. Mais là, je vais juste prendre toutes vos provisions. بالمخزون اللي خلاه قداش تنجموا نشدوا احنا؟ نهارين ثلاثة. يا برغل انا حشني بيك. شبيكم حزانة؟ يجوا بحذانا وهذا المشكور. هو حزب قرش السلطة. احنا قررنا رشحوا مهريس. سيبوا بعضكم، راكم اخوات، سيبوا بعضكم. غريت بيا. تزرني ورطني يا الأعور. غالطة غالطة يا مهريس غالطة. برشا كلام تقول أحلام عشناها معايا بزمان، فيها العرض وفيها خسار، يصفى ونعود وخيال. قصر ملك بلا تاج والشعب يعاني ومحتاج، والبرة معارك وعجاج، حرب وطوفة عالميدان. كان يا ما كانش، كان يا ما كان، كان يا ما كانش، كان يا ما كان. ثلاثة فتيان وسبتهم في كل لسان حكايتهم، على ايديهم هم وجرتهم المخبل في كوبايبان. كان يا ما كانش، كان يا ما كان، كان يا ما كانش، كان يا ما كان. كان يا ما كانش ناس يعيشوا على الهامش، ضاع الحق وما بانش، الحكم مسرق وما حشمش، لسان قدر وما دهنش، الخشم عزيز وما هانش، عبد ضعيف وما تلامش، كي حمل كرسي وما دامش، كي ما الدمعة فوق الخد، برغل والنعناع يدور، ناس تخاف مسرد اما تقدر الساتور، تحب تفوت الحد ماكش حر انت محصور، ان شاء الله ذاك الحد ربي يفرج على المغصور. شوكة في وسط الحلق وقعدت غصة ما نسيناش، في المخ سموم وهلواس، في القلب حكاية واحساس، ليالي نجوم وخفاش، اللي عدى الغلطة وما سفاش، ثلاثة اللي حجر الساس، الخرافة كلامه ما وفاش. كان يا ما كان، كان يا ما كان، كان يا ما اعلام للرعية، الوقت غير الوقت، اللي عنده يقسم مع صاحبه واللي ما عندوش اصبر شوية. حبوا بعضكم فماشي مع الغمة تمشي، ما تسرقوش ما تلهبوش، يسريوا بلا لهفة. حبوا بعضكم راهو غدوة ما نعرفوهاش وين، شوية صبر وتمشي الغمة علينا. انا ذا اللي عطيتيه لي ما عجبنيش راه. مش انت اخترته وحدك؟ هو اختاره. يا ما هو قلتوا لي هذا بهيم اسمه هذاك شحال. ما هو ما يمشيش هذا. باش تصب اليوم ها؟ بخست عليا انا. حمامة ذيك بخنست عليك. نهار مبروك. انا ذي زي خلينا نهبط حتى. هاي شحا هاي. مش هو جحا. مان اللي كان عنده اسمه جحا. تحب تطلع فوق ظهري؟ ها؟ لا بصفتك اللي انت وليت جلالة الملكة، نعلمك اللي عندنا زيارة كبيرة ياسر. زيارة ملك التتار شالينكو اللي تربطنا بهم برشا مصالح كثيرة. أكيد. ما ننساوش زاد اللي يحبوا من عندنا برشا فلوس. يلزم مولاتي المقابلة ذي تتم على درجة عالية. تعرف اش تقول؟ وانا بجنبك نعاونك. تعرف اللي انا نعزك معزة كبيرة وما نجمش نخليها بيك. عندك قوة كبيرة ياسر عندي. يا أخي تحكي بالحق بقراج؟ هذا حد نيتك؟ تحبني؟ أنا أنت تحبني أنا ما نحبكش وعمري ما حبيتك ومانيش باش نحبك مهما يصير. أخسر، شوف الفرق. نستأذن نمشي نحضر الضيوف. قل دمق يحضر لنا سفرة تليق بالضيوف متاعنا. قل له الملكة قالت لك يلزم نفرحوا بيهم وما يلزمهمش يروحوا يديهم فارغة. عمرك مولاتي. شو السياحة الحياة تبعي؟ سوي تجي الفوضى هذه وتتفرش. سيدي خفاش تنجمش تصفصتهم، يحبوا على فلوسهم. يدبر راسك معاهم كلهم اي حاجة، القى لهم حل. قلت كل شيء سيدي خفاش، كل شيء قلته قاموسي وفاء. ما عادش عندي حتى شيء نجم نقول. ما يهمنيش، انت مكلف بمهمة يلزمك تتصرف. علاش نخلص فيك انا؟ ما لقيتش معاهم حل. ما لقى حاجة تطيبت وحده في انا، مانيش نلقى لكم انا الحلول، ما عنديش حلول انا للشعب هذا. القى اي حاجة، قل اللي جاي، قل وارجع غدوه. لقيتها محلاها. واو، ارجع غدوه. هذه كلمة باش يتوارثوها اجيال بعد اجيال. برشا محلاها، رجع غدوة اسمع كرنا اللي فيها. بابا هذه لازم ننحتوها على الصخر، هذه نخليوها لاجيال يستنفعوا بها القدام. هذا كلامك حكم. كلمة أحلى من قلبي أحلى عسل. جربها وتشوف. ارجع غدوة. ارجع غدوة. لو رقوا فين اكتب على جبيني أنا. ارجع غدوة. الأحبار وفين. ارجع غدوة. ارجع غدوة. قطع وريدي أنا ونتبع لك. ارجع غدوة. ارجع غدوة. ارجع غدوة. ارجع غدوة. ارجع غدوة. سيبها يا جدور يا غليظ، يعني ما تنزلش عليها كيف. اقلبها. لطف برغل، نحبك تمشي لبلاصة ما روح منها حد حي، أما نعرفك باش تخرج منها. نحبك تمشي لغابة الوحوش. ميمة قتلك مخبين في مخازنهم زريرة على الممالك الكل. يلزم البذور يكونوا في القصر قبل الربيع باش تمنع ناسك وبلادك. بلادة تحبك تكون راجل. لطف عليك، برا امشي، ابعد ورفرف فوق الغابات، طير في السماوات، وكي تشوفني اهرب على خاطر الجادور هذا ديما معايا. لا يزي بلا بكا، يزي ما راسيش. لا يزي بلا بكاي، سامحني امسحها بي. كلادة اللي بعثته راه خطير برشا. برغم ظهر فيه موضوع صعيب، امسح وجهك باش تجد الحكاية. كلادة اللي بعثته لي خطير برشا، قالت اللي جايين ايامات صعيبة على المملكة، برشا جوع وبرشا قحط، والحل الوحيد هو نحن. قالت فما حبوب لازمنا نزرعوهم غادي ولازمنا نجيبوهم من الغابة الملعونة. لا، على خاطرها بلاصة منحوسة ومحروسة وملعونة. خايبة ياسر، ما عادش تعملها جملة. ما خفتش مهراس؟ لا افهموني الولاد، راهي المملكة زادة متاعنا، راهي فيها المرأة اللي تحبها، فيها أختك وأمك. الغابة الملعونة يا برغل. استنى برغل، هيا نمشيو للغابة. يا بيشا، كنت تخطف لي المرة هذه، المرة هذه أحسن مرة. تخطف لك في شنو لالا؟ تخطف لي في شنو؟ كن نمشي معاه ولا حتى مع أي واحد فيهم، معاهم، المهم معاهم. يا عاد أنت ملكة لالا، باهي ملكة. هي ما ملكة البرة خير من ملكة هوني، البرة خير، البرة قصوراتهم أطول وشوارعهم أنظف وهواهم أنقى وماكلتهم أبن ورجالهم أشب وأعيادهم أحسن وكلامهم ألطف. أكتوتا كايا يعني بالسعدة والجنشني بدي ساتور. الملك يحب يحكي مع ساتور ما يحكيش مع النساء. هو في مملكة تحترم النساء، يا يحترمني ويكبس روحه يا يرجع منين جاء. شبيك تغزر لي هكاك؟ انت هوني قائد الجيوش في المملكة متاعي وانا اللي نحكم فيكم الكل، ليا تنسى لي انت خويا الكبير، يا نحيلك المنصب متاعك تخدم وفمك ساكت. Что-то у них не очень хорошие отношения. Я думаю, что я всех убьет. يضحك لي الملك جاي على الديون. اي يضحك لك، يضحك لك، خزر لي سمح لي. كان نوصلوا ويرتاح وبعد. تفضل تفضل. يشوف ما يشوفش، نعرفش جرير ما تعرفش. هكاك تحكي معايا قبيليكا؟ نحكي معاك كيما نحب، قلت لك انا الملكة هون. انا اخوك اللي كبير. لا ماكش خويا الكبير، تفهم فيا ولا؟ قبيليكا كي بدا يحكي عن النساء طرف اللي جبدت النساء نتاعي. تعمل حتى انت؟ قداش من مرة نقول لك انا نبدا نتكلم. لا لا ما عادش نجم نروح، فما شكون يستنى. شنو هي الدوا؟ تلاقشوا كي الصغار قدام الاجانب. ما قنعت الراجل باش يرتاح بحذانا الا بالريق الناشف. قال لك فماش حديث كان مع ساتور. ما عادش فما ساتور، انا الملكة ونعرف شنو نعمل والحل عندي. ضربتني بالطماطم. لا لا لا، صغيرة تلعب، صغيرة ضربتني بالطماطم، تلعب صغيرة تلعب تلعب صغيرة جايبتها. ليش عاد بدك تضرب بالطماطم عاد؟ ايش سيبها سيبها، طفلة صغيرة عاد. ترى الحكاية هذه دراوي ريتها قبل وين نعرفها، لو خليوني توا على أعصابي. ندخلوا ولا ما ندخلوش؟ ندخلوا. نكلم فيك. علاش المحقرنين شنو عملت لك؟ مخليك ناقصه حاجة، ناقصه مصروف، واكله شاربه، الدور تسرق لي الفلوس نتاعي، مش معقول الكلام هذا. نكلم فيك، علاش تتصرف معايا هكا؟ يا مامي اختي شفتها؟ لا مخليها ناقصه ماكله، لا مخليها ناقصه مصروف، اخرة الخاير تسرق لي في الاموال في فلوسي. يجيك نهار يا ظالم ديموس. مولاتي مع شكون تتكلم ديموس؟ نحكي. اسمعني ديموس، كل اذان صاغيه. نحبك تتلهيلي بالملك تاتار شولانكو. نحبه يعشقني، يحبني، ما يراني كان انا، نحب نعمل فيه اللي نحب، نحركه كيما نحب، كي نقول له امشي يمشي، وكي نقول له اجا يجا. عروسه نحبه ما بين يديا. مولاتي على ذكر العروسة، انا مشروع التخرج متاعي عملته على حكاية تشبه لهكا، اما مولاتي باش تتم الحكاية على ما يرام يلزمني حاجة من عنده، حاجة لصقته، حاجة تقول انت دبشه من دبشاته، يده ساقه، المفيد تخليهولي كامل هكاكا بالوهره نتاعو، طويل وعريض ويعرف يشطح، ما نحبك تنقص لي حتى مقاومة من المقاومات نتاعو. واضح يا سموم. نعم. قلت لك يا مولاتي سموم، شوف لي اسهل حاجة شعره من شعر راسه. ما عندي ما نشوف، انت اللي لازمك تلقى الحل. ديموس. نعم. ديموس اغزر لي. مش كأني تبدلت؟ شوية. كيفاش شوية ديموس؟ قل. برشا. هذوما يا ديموس هذوما ولاو صغار، نحبهم كبار، نحبهم. عندي. شفت العتكة نتاع الزيتون بالنار، جمرة منه وجمرة منه وتسكر عليهم يكبروا. باهي، ونحب هذم زيادة، نحبهم معبين، وزيادة نحبه صغير بكل، ونحب وجهي هكا هكا، ونحب روحي نولي أكثر وهرة. أكثر وهرة. أي أكثر وهرة، وهذايا ما عمره ما يهبط. تهنى. شو حي شبيه؟ نعرفهم هذوما ناسهم ضاع. رد بالك. شنو هذا؟ فما شكون لهنا؟ دي انا راه ما يحكوش فيا ذوما. يا داموس معيط لي الواش ومخليني نستنى هكايا ما بين الهواش والحالة هذيا. قاعد يصيح هذا، قاعد تصيح انت، يسب فيا. سبيتني توا؟ اقسم لي انت عندك مهمة واحدة، تجيب لي شعره من شعرات ممالك تتار. شعرة شنو؟ شعرة شنو؟ شعره من راسك. وانا شنو مربوح؟ انت شنو اللي تحب؟ انا نحب اللي يحبوه الناس الكل. مهرس. برغل. مهرس. مهرس. قوم يا مهرس، قوم قوم، اكاهو اكاهو، هذايا موتتنا اكاهو، علاه باش يقتلونا؟ قلت لكم منحوسة ومحروسة وملعونة. خيبة الجملة بخيبة، أخيب من اللي قاعد يصير لنا الكل، تعبت راني تعبت. يا شعب الهلولو، يا شعب العظيم، أحبائي حبيباتي، فلذة كبدي، أبنائي بناتي، جمعتكم اليوم باش نقول لكم سر هذا تحطوه حلقة في وذنيكم. الخطر داهم علينا، يا ويلنا يا حليلنا، الأرض متغششة علينا، التراب اللي تربينا فيه، الهواء اللي نتنفسوا منه، الماء اللي نشربوا فيه، سمن شاح نشف تلوث، خطر الصغار والكبار. لو كان السماء تتطربق والأرض تتشقق وجبال تتحرك ونمشي عاري ولابس، يا ويلنا. الحل في ايدينا، يلزمنا ناخذ اليد في اليد باش نضربوا على يد كل من دمر الاخضار والشعب. اسمع اسمع، عطتنا هديه، هيا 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 بشر بنجمية نعطيوهم للغابة ونسيلوا الدم. شعب الهولولولو، عيطوا معايا وقولوا هولا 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 هولا. امشيوا هزوهم للجبل والغابة، صحيوا عليهم، اقتلوهم. Что ты делаешь сюда, а? Скажи мне. غلطت ما عرفتش روحي وين دخلت. بيت اخرى. انا خطير، انا شكرا. Отпусти. تمر اسكت اسكت، حاجة ما تهمكش. عادي يصير. Что такое это? Не хочу, давай. Не хочу, давай. Иди отсюда, давай. Король мое. На здоровье. كايزينا باللغة. حبيت نسألك سيد. تو انت قد باش تقعد مخبي عليهم اللي انت الملك؟ على خاطر انت ذرير؟ اموريا. فهمت. باش نسألك حاجة أخرى. عجبتك البيت؟ ضوها كما تحبوا انت، مزيانه وشبابكها كبار وفيها النوار والشمع، فيها الدنيا الكل اللي تحب. على بوذنيك تحب نشوفها؟ برا ما انت الريح تكسفش قاعد بحذايا، برا كم لخصل. سامحني. برا. وش الغابة؟ هذه هديتنا ليكم، هذه ضحيتنا، منونا عونونا كيسة بويجينيا كيلا لدينيا نجياتي. معناها حبق. هذه آخر خدمة نخدمها معاكم وما عادش عندي حتى أوامر ننفذها لكم. تعرف كان الخبر هذا يخرج ولا واحد يسمع بيه نفتك تفتفيت نفتك. اسمعني بحالي، هو ياك هو هذه حكايتنا. انا شخت عليكم، المهم نعطونا الفايدة كيما نعطونا. والله برغل هذا باش يولي ملك يا سيدي. ريتهم الجماعة اللي حابوا يشدوكم توا، انا الملك نتاعهم بهذايا. اي نعم، انا نحكم فيهم الكل، هكا نلعب بهم لعب الكل، متمتعين شيخين على الاخر على الاخر متمتعين. علاش ما طلعتش لخوك؟ عليه ريتو هذه كان صغير، نحكي له ريتو كان صغير، كان خويف ما يرقد الا ما يشد اليد، يخاف من الظلمة. يا خواف يا خواف. ريتو هذا يرضى يبيت للصبيح يتقربح بالبرد وما يكسرش الشجرة. يتدفى بيها. ماني نعرف انا، ماني ريت على عيني، مو في باله ماني شالق، وانا شالق باللعبة الكل. فضحتنا. عقاقر ويحب يطلع شيماوي ولا شي يحب يطلع، اش باش تطلع؟ كنت عايش شيخ معنا لنا متمتع، هكا حالتك هكا عاجبك روحك. لا خلينا نقتلوا ولا خلينا نشيخوا، ما خليناش نزيبوا نساء زاد خاطر حسام. حسام خير من القتل والنصب والاحتيال وفكان متاع الناس وقتلان الحيوانات وقصان الاشجار. اللي تعمل فيها ذاي مش تحيل، ماكش قاعد فهمتني تتحايل على الناس ومقوس روحك. نحن الناس اللي ما عندهاش يد واللي ما عندوش عين واللي ما عندوش ساق، كان ما نفكوش وكان ما نجبدوش على رواحنا، ما يعطينا حتى حد نحن، ما يعطينا حتى حد نحن. اما الغول معايا جاب لي خير، الغول جاب لي الخير. حبق، تعاوني ولا ما تعاونيش؟ نعاونك معانا الشيخ لهنا ماكل شارب، هاتو نجيبوا لك انسان نجيبوا لك العالم الكل شيخ. عندنا الغول عندنا الغول عندنا الغول. هي انا حاجتي بيه الغول هذاك، على خاطر كان نهزوا لك الرجل اللي يخوف والجماعة اللي معاه ينجموا يعطيوني الحبوب اللي حاجتي بيهم باش نهزهم من المملكة. ماني خوك حبق. كي ما ترجعهوليش؟ نرجعهولك، هاو قدامنا عناه. شاهد في واحد خواف، احكي معايا انا. انا نوعدك اللي باش نرجع ونولي ملك وتشوف شنو نعمل معاكم. انا تولي ملك ما توليش ملك، انا نعاون خويا. تعطيني؟ نعطيك ما ترجعوا امان. تعطيني؟ خوك انا. رد بالك على خي الصغير. يا خوك ليه يطلع؟ اعطيه مشطه، اعطيه مشطه. نعطيه مشطه؟ لا ما نعطيش مشطه صاحبي. يا خواف يا خواف. وشكون ثالثكم هذاك؟ يجيبوه خلينا نطيبوه. لا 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 هذاك صحيح متعبني هو، جا بالصدفة معانا، جينا خارجين، ماني حكيت لك انا كيفاش هربنا، هو هذاك عاوننا باش نهربوا، اما راه قلبه باهي وهو طفل باهي ونية ياسر، هاكا مازال راقد. يا اخي قل لي وقتاش ناوي خلصنا في ديونه؟ مش احنا نساولوهم، هما يسالونا، هما اللي يسالونا وطالبين فلوسهم، قال لك توا توا توا. البلاد مبقبقه في الديون، هو يحبنا نخلصوه توا، فمش فلوس. اغزر له باش يسامحنا. يعني بوانيل ما فهمش. قل له اللي انا حبيت نقول له، ما فماش فلوس. ما فهمكش قلت، اما فهمكش تقصد. هي تقصد ان الامور كازه وعندنا مجاعة وعندنا جفاف وجراد حتى المونه ما عندناش، عندنا طرف روز ضربوا السوس. Немедленно позовите меня Сатура. احنا نقدروا ياسر الملكة، اما يا نشوفوا ساتور يا شنو؟ المعاهدات نتاع السلم اللي ما بيناتنا تتنسى. هيا باش نغني لكم الاولاد. تعرف تغني انت؟ باش؟ فرعوني. فرعوني؟ ترى سمعني. ليلي يا عيني يا الليل يا حلوة يا العسل صايل مناشفة، شعرك سلاسل دهب، دمك كمال خف، أدفعني مارك قلوب، أديكي جمع مالي لو اسمع بس اسمع من الشفة، دي بنتي زي العسل تضربوني ليه؟ وإيه ما عجبتني. عندي الحفالية. اعطيني حاجة في جونا. في جونا؟ هذه يا خويا تفكرني بيك. وانتي وينك عانيت سقع الليل، وانتي وينك عانيت سقع الليل، وانتي وينك ناوي القمر الذليل، مستنينك عانيت سقع الليل، وانتي وينك عانيت سقع الليل، وانتي وينك. يا عاد نعناع عاد، يا عاد ونعناع يمشي عاد نعناع، يمشي عاد نعناع عاد، يمشي عاد، يمشي عاد نعناع. وانتي وينك عنيت صحيح. شبيك تمشي هكايا انت يستوي روحك عليا. ياسر ضحكوا. ما بنعرفش. يا ها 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 يا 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 فينيكس فينيكس يا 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 وين هربي؟ يا ودي يا اخي مثبت الشعر هذه نتاع الملك تتارا. شنو مثبت؟ بعثت كمونيه جابتها لي. عجايب. سامحني برك، سامحني. مش لعبه قلت بالي. ايه هذه مشى. حزامي. ما قصدتش، نجم نخليها عندي. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Спектакль мне нравится, так хороший. Но деньги нам нужны. شلينكو عجبتو الشطحة نتاعكم، وهذاك علاش باش يعطيكم شهرين قدامكم. معزة في ساطور. Давай. شبيك مشيت؟ شو مجيبك انت؟ شو مجيبك؟ في سبرنا الرجال الاجانب ما يبوسوش يدينا لسانه. على سبرنا يا خويا، انا ملكه قليلة همه، نحب اللي داخل يبوس واللي خارج يبوس. خاف عليك، خاف على روحك. وينو داموس؟ داموس كيفاه مالا؟ خفاش؟ اما خطفت. الحاجة اللي كنتوا خايفين منها مشيت على روحي. جيبوا نحبوا نشوفوه بعينينا ونحرقوه. ما تنجمش على خاطر مازال يخوف وحتى كان راسه منح. لازمنا نبعدوه. خاطر صاحبي نعناع يعرف يتعامل معاه باش يهزوا ويحرقوا في بلاصة بعيدة، بعيدة عليكم. ظهر اللي عملنا اللي علينا، وقبل ما نمشي وعندي طلب، انا حاجتي بالحبوب. برشا جاو هزوا الحبوب ومشاو من غير ما يسيبوا لا الشعر ولا الخضار اللي نعيشوا فيها. نحن ماناش كيفهم، نحن هازينهم المملكة جيعانة وفقيرة، نحبوا نعاونوها باش نعاودوا نحييوها. نعرف جدك. تعرف ميمة؟ انا هززهم لميمة. رد بالك تغششها. كوجن اقعدوا تعشوا بحذانا. لا الا هذه ما عادش تعودها نعرفها. ما ذي الشيء اللي مديتين. هكا هولو هولو برشا كلام تقول أحلام عشناها مع أيام زمان، فيها العرض وفيها خسار، يصفى ونعود وخيال، قصر وملك بلا تاج، والشعب يعاني ومحتاج، والبرة معارك وعجاج، حرب وطوفة عالميدان. كان يا ما كانش، كان يا ما كان، كان يا ما كانش، كان يا ما كان، كان يا ما كانش، ناس يعيشوا على الهامش، ضاع الحق وما بانش، الحكم مسرق وما حشمش، لسان قدر وما دهنش، الخشم عزيز وما هانش، عبد ضعيف وما تلامش، كي حمل كرسي وما دامش، كي ما الدمعة فوق الخد، برغل والنعناع يدور، ناس تخاف مسرد اما تقدر الساتور، تحب تفوت الحد ماكش حر انت محصور، ان شاء الله ذاك الحد ربي يفرج على المقصور. شوكة في وسط الحلق وقعدت غصة ما نسيناش، في المخ سموم وهلواس، في القلب حكاية واحساس، ليالي نجوم وخفاش، اللي عدى الغلطة وما سفاش، ثلاثة اللي حجر الساس، الخرافة كلامه ما وفاش.